قنوت نازلة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر عساكر المسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم لعن الكفرة والمشركين واليهود والقاديانيين والروافض والهندوس الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين.